السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة ناليس Cuisine. اليوم غادي نصايبوا une tarte بال chocolat وال mascarpone، ما فيها لا زبدة لا زيت، ساهله بزاف، كتصايب 5 ديال الدقائق والنتيجة رائعه، غادي تعجبكم اكيد. بقاو معايا باش نشوفوا الطريقة ديال التحضير. Donc اول حاجة غادي نخرجوا الماسكاربون من الثلاجة واحد ساعة قبل باش يطلق راسو ويجينا ساهل في التخلاط. غادي نضيفوا عليه 200 غرام ديال الشكلاط دايب. الشوكولا ضروري يكون من نوعية جيده، ماشي ضروري انه يكون type pâtisserie، ولكن خصو يكون نوعية جيده. ال pourcentage ديال الكاكاو يكون فيه واحد 52%. راه كاين الماركات كيتباعوا زوينين في المحلات التجارية ولا عند مول الحانوت. Donc ضروري ان حنا في هذه العملية نخلطوا مزيان باش نطلقوا ماسكاربون وندخلوا فيه الشكلاط. ما تنساوش الجناب و la partie ديال التحت، بعد المرات كيبقى لاصق فيها الخليط. Donc نطلقوه مزيان، نزيدوا عليه 4 ديال البيضات حجم متوسط. هنا البيض ولا بد يكون بحرارة المطبخ، ما يكونش يلاه خارج من الثلاجه، sinon غادي يجينا صعيب انه يتخلط لينا. ما تستعملوش البيض كبير، ضروري البيض يكون متوسط. الا كان عندكم البيض كبير بزاف استعملوا 3. هنا ما كنحتاجوش ان حنا نطلعوا البيض، الغرض ديالنا هو ان حنا نحصلوا على واحد الخليط اللي هو يكون lisse، وما نساوش الجناب دائما. من بعد نزيدو 65 غرام ديال السكر glacé، 40 غرام ديال الدقيق ورشيشه ديال الملحة. وما غاديش نستعملو السكر سنيده، خصنا نستعملو السكر glacé، لان السكر سنيده في la pâtisserie كيتستعمل في الاول باش كيذوب في البيض. هاد العمل هادشي ما درناهش هنا، ما استعملناش البيض وخلطناه مع السكر في الاول. في هاد المرحلة غادي نستعملو غير السكر glacé باش يذوب يدخل لينا دغيا في الخليط. من بعد ما كملت غادي نجيب un moule مدهون، انا دهنته ب le spray ديالي، نتوما ديروا فيه الزبدة و la farine، sinon ورق الزبدة. نخويو فيه الخليط ديالي. ال moule عندي داير 18 سنتيمتر، ما تستعملوش moule كبير لان sinon غتجيكم هابطة بزاف. ونسخن الفران على 170 درجه. ضروري ان حنا نسخنوا الفران قبل من اي يعني قبل ما ندخلوا ليه الحلويات ديالنا. نحاول نليسي ديك la partie الفوقانيه شوية نقادها باش تجينا طبقه متساوية، وندخل la tarte ديالي للفران لمدة 25 دقيقة على 170 درجه من التحت ومن الفوق الحرارة. من بعد 25 دقيقة انا خرجته وخليته يصبر واحد 5 ديال الدقائق قبل ما نديموليه. كيف ما كتشوفوا العملية ديال ال démoulage كتجيني سهلة لان ال moule ديالي كان déjà مدهون. نخليه يبرد. هنا عندكم deux options، soit تاكلوه ديك الساعة يعني تسناو واحد 10 دقائق وتاكلوه شوية دافي، soit تدخلوه ليلة كاملة للثلاجه باش كيعقد وكيشد راسو مزيان. كيجي بحال la texture ديال une mousse، مهم كيجي زوين زعما بكلتا الحالتين. انا هنايا دابا شوية بارد الحال، كيعجبني ان حنا ناخذو شوية دافي. شوف من الداخل كيفاش كيجي vraiment رائع. واخا من الوسط راه كيبان لكم ما طايبش، راه طايب، راه دخل 25 دقيقة للفران، راه كافيه المدة ان البيض يطيب وما كاين حتى شي مشكل. كنتمنى ان هاد la recette تكون عجباتكم. الا جربتوها خليو لي un commentaire، انا متاكدة بانها غتعجبكم. وكنبغي نشكر كاع الناس اللي كيتبعوني واللي كيشجعوني، وكنقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد الاحد المقبل.